ها ولد الطيازة، نسيتونا لو لا؟ نطلع لكم وقت العازة، افجر كس امهاتكم بالقزازة. هاي لا صاحب لا صديق، يعني المتكلم ابو سرحان شي اكيد من صوته معروف. تعالوا انتم المحافظات، ادق على كساسة امهاتكم بالوايرات. محمد صلوات، انا قائد الكوكو والوشات، ماخذ خوات. تعالوا انتم فروخ البصرة، بكس امك حصرة، انا على ابوك لو بالنوم بصرة، ابن الجعبة بكس امك طشرة. هاي تعالوا انتم فروخ الموصل، ندفع بكس امهاتكم البصل، انا على ابوك لو بالحصل، صار بكس امك عطل. هاي تعالوا انتم فروخ العمارة، ادفع بكس امك السيارة مدري الجكسارة، ادفع بكس امك الخيارة، ابن الجحبة يعني امك ادفع بكس امك المغارة. ولد الجحبة ماكو صادر من ابو سرحان النص الاصلي، لا صاحب لا صديق.